ما كاش اللي زاد معلم، واحد يتعلم من واحد وهي رايحه. ما كاش اللي طيح عليكم مخشين. انا من جهتي كونوا هانيين، اللي نلقى عليها نبارطاجيها معاكم من قلب صافي وكبير. هذه الوصفه تاع واحد القوريه قاتلك تاع جدتها. جربت الوصفة وتشوكيت من النتيجة رائعة. كبار وصغار اللي في الدار ما يسعلوش. احكمي نص حبة بصلة قشريها، ديريها في بوطة تاع بلاستيك، ديري لها القرنفل وحطيها تحت البنك في الشومبرة وخليها تخدم خدايمها، وانتي والعائلة تاعك رقدوا هانيين. لحقنا لختام القول وحبيت نقولكم اذا عجبتكم لا فيديو بارطاجيوها وخلولي ابوني. ايا باي باي.